ما رأيكم في الصوت الخارج عن الجزمة والصندل أعزكم الله، وغالبا ما تكون لها صوت في جميع أنواعها إذا مررنا برجال، هل حكمه كحكم الخلخال؟ قد يقال إن هذا الشيء ليس في الاختيار والخلخال في الاختيار، ولكن بكل حال ينبغي للرجل والمرأة عدم استعمال ما يكون لها صرير وصوت إذا تيسر ذلك، ولا شيء المرأة فإنها أخص يلفت النظر ويلفت الناس إلى سماعه والنظر لصاحبه، فينبغي لها أن تختار شيئا لا صوت له، ولعل هذا من الواجب يشبه الخلخال بعض الوجوه، وإن كان ليس مثله لكنه يدعو إلى النظر إليها والالتفات إليها، فربما روي شيء منها. فالحاصل أنه ينبغي للمرأة أن تتخذ شيئا لا صوت له، يعني حذاء لا صوت له، وهكذا الخلخال ينبغي أن يكون محبوسا لا يكون الصوت عند خروجها إلى الأسواق إذا كان عليها خلخال، أو بين الأجانب في بيتها كإخوة زوجها وأعمام زوجها ونحو ذلك. نعم. جزاكم الله خيرا. المقصود أنها تبتعد عن كل ما يسبب فتنة، لا في البيت ولا في السوق. جزاكم الله خيرا. إذا كان ذلكم النوع عديم الصوت قليل الشيخ عبد العزيز أو شبه معدوم في الواقع، فاتقوا الله ما استطعت. الحمد لله. فاتقوا الله ما استطعت. جزاكم الله. عليها تجتهد والله ولي التوفيق. جزاكم الله خيرا.